The Arabic language. اللغة العربية. Numbers. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Greetings and phrases. مرحبا، السلام عليكم، صباح الخير، مساء الخير، تصبح على خير، تصبحين على خير، تصبحون على خير. كيف حالك؟ كيف حالك؟ كيف حالكم؟ بخير، الحمد لله، شكرا، عفوا، آسف، آسفة، آسفون، سلام، مع السلامة. The parable of the prodigal son. وقال يسوع: كان لرجل ابنان، فقال أصغرهما لأبيه: يا أبت، أعطني النصيب الذي يعود علي من المال. فقسم ماله بينهما، وبعد بضعة أيام جمع الابن الأصغر كل شيء له وسافر إلى بلد بعيد، فبدد ماله هناك في عيشة إسراف. فلما أنفق كل شيء أصابت ذلك البلد مجاعة شديدة، فأخذ يشكو العوز، ثم ذهب فالتحق برجل من أهل ذلك البلد، فأرسله إلى حقوله يرعى الخنازير، وكان يشتهي أن يملأ بطنه من الخرنوب الذي كانت الخنازير تأكله، فلا يعطيه أحد. فرجع إلى نفسه وقال: كم أجير لأبي يفضل عنه الخبز وأنا أهلك هنا جوعا. أقوم وأمضي إلى أبي فأقول له: يا أبت، إني أخطأت إلى السماء وإليك، ولست أهلا بعد ذلك لأن أدعى لك ابنا، فاجعلني كأحد أجرائك. فقام ومضى إلى أبيه، وكان لم يزل بعيدا إذ رآه أبوه، فتحركت أحشاؤه وأسرع فألقى بنفسه على عنقه وقبله طويلا. فقال له الابن: يا أبت، إني خطئت إلى السماء وإليك، ولست أهلا بعد ذلك لأن أدعى لك ابنا. فقال الأب لخدمه: أسرعوا فآتوا بأفخر حلة وألبسوه، واجعلوا في إصبعه خاتما وفي قدميه حذاء، وآتوا بالعجل مسمى واذبحوه فنأكل ونتنعم، لأن ابني هذا كان ميتا فعاش، وكان ضالا فوجد. فأخذوا يتنعمون. وكان ابنه الأكبر في الحقل، فلما رجع واقترب من الدار سمع غناء ورقصا، فدعا أحد الخدم واستخبر ما عسى أن يكون ذلك، فقال له: قدم أخوك فذبح أبوك العجل مسمى لأنه لقيه سالما. فغضب وأبى أن يدخل، فخرج إليه أبوه يسأله أن يدخل، فأجاب أباه: ها أنا أخدمك منذ سنين طوال، وما عصيت لك أمرا قط، فما أعطيتني جديا واحدا لأتنعم به مع أصدقائي. ولما قدم ابنك الذي أكل مالك مع البغايا ذبحت له العجل المسمى. فقال له: يا بني، أنت معي دائما أبدا، وجميع ما هو لي فهو لك، ولكن قد وجب أن نتنعم ونفرح، لأن أخاك هذا كان ميتا فعاش، وكان ضالا فوجد.